J'espère que vous allez bien. Moi ça va الحمد لله. Donc حبيبتي، بلا ما نطول عليكم، جيتكم ب une recette healthy 100% et بنينه، تهبل تهبل، و une crème healthy spéciale نحتاجوها surtout في رمضان هكذا، وتعرفوا الصلصات نموتوا عليهم حنايا. Donc restez branchés، شوفوا معنا la recette. اول حاجة نقيت البطاطا وال chou-fleur و pardon، ونقيتهم bien وقصيتهم صغار، وحطيت لهم ملح، فلفل كحل، توابل تاع البطاطا، وحطيت الفلفل الاحمر. انا ما نحبش الحار، حطيت الفلفل الاحمر العادي، وحطيت لهم زيت زيتونه قيس تاع مغرف برك، وحطيتهم في ال air fryer. اللي ما عندهاش air fryer ما تدخليش سين تقدري تحطيهم في plat بايركس وتحطيهم في ال four، parce que العامل تاع ال air fryer هو العامل تاع ال four. تحطيهم، تغطيهم papier cuisson، papier aluminium، يطيبوا لك bien، نحي وخليهم يحمروا. ومن بعد تروحوا للصلصه. الصلصه هذه ابن حاجه، تحطوا سن توم، ما ديروش كبير قد تاعي انايا، جاتني حارة شويه، وتحطوا زوج وحادن تاع fromage régime، مغرف تاع زيت زيتونه، وملح، فلفل كحل، وتميكسي bien بال bras mixeur. ومن بعد حطيت لهم المعدنوس وحطيتهم في الطبق، حطيت فوقهم هادوك، زينتهم بالشكل هذا. يا البنات، بنه لا تقاوم. للناس اللي مدايره ريجيم، اللي تاكل اكل صحي، هذه تناسبكم بال bien. Même si ما تاكليش اكل صحي حبيبتي، هكذا خير، بنينه تهبل. انتظروني في des recettes خلاف، ان شاء الله يكونوا healthy. Et voilà، نحاول ندير لكم هكا هكا، ان شاء الله ما نزيدش نغيبك بزاف. نحبكم، bye.